السلام عليكم ورحمة الله. برحب بالجميع في كل مكان. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات كولكشن. برحب بكل متابعي القناة. النهاردة ان شاء الله زي ما احنا شايفين هنشتغل شنطة او حقيبة بباترون مميز جدا من الوحدات المربعة، شكلها حلو قوي، وهنشتغل لها كمان بطانة محترفة زي ما احنا شايفين. طبعا باترون النهاردة من الباترونات المناسب جدا لكل الاعمار، تقدري تعمليها سواء يعني لشخص بالغ او صغير. هنشتغلها مع بعض خطوة بخطوة، وشايفين قد ايه شكلها مميز جدا على اللبس. اتمنى تعجبكم. وقبل ما نشوف باترون النهاردة خليني اذكر كل حبايبي واصدقائي اللي بيشوفوني او بيتابعوني لاول مرة اننا بالفعل اشتغلنا موديلات وباترونات متنوعة كتير من الحقائب والشنط بالاشكال اللي احنا شايفينها. اذا ما شفتهاش معايا او حابة تتابعي اي باترون منهم هتلاقيهم كلهم مجمعين على البلاي ليست على اول تعليق مثبت تحت الفيديو، اضافة الى كل لينكات التواصل والصفحة الرئيسية اللي من خلالها تقدري تتابعي كل الاشغال والتطبيقات اللي نزلناها مع بعض. اما دلوقتي خلينا نشوف الادوات وطريقة التطبيق لباترون النهاردة. الادوات اللي هستخدمها، هشتغل بخيوط المكرمية الكريستال الفرنساوي الرفيعة. هستخدم اللون الابيض كلون اساسي على الوحدة، ولكن يعني هستخدم معاه الوان مختلفة. وطبعا نفس التطبيق تقدري تستخدمي اي خامة متوفرة عندك وحابة تشتغلي منها تكون مناسبة للشنط والحقائب، زي خيوط القطن او خيوط السلسلة، وابرة وتكون مناسبة لسمك الخيط اللي هتشتغلي بيه. الخيوط اللي موجودة عندي دي انا هشتغل عليها بابرة رقم 3 ملم. هحتاج لابرة التنظيف وللمقص. اول خطوة هنبتدي نعملها هنشكل الوحدة المربعة اللي هنشتغل بيها الحقيبة. فانا على السبابة والاوسط بالشكل ده كده هبتدي الف طرف الخيط مرتين، هشتغل الحلقة السحرية، بنزل اسفل اول فتلة، بسحب رقم 2 وبلف ايديا نفس الفتلة هي رقم 2، باخدها واطلع بيها من الحلقة اللي على الابرة. اتكونت عندي دايرة صغيرة، هبتدي ارتفع على البداية ب3 سلسلة، 1 2 3، هعتبرهم اول عمود بلف. هلف الخيط على الابرة وفي جوه الدايرة هشتغل عمودين بجانب الارتفاع من العمود العادي مع 3 حلقات، وهشتغله حلقتين في حلقتين كده يبقى العمود الاول. وهكرر هلف الخيط وادخل اشتغل العمود التاني، برضو بسحبه حلقتين في حلقتين، وانا كده اشتغلت عمودين مع الارتفاع اللي حسبته اول عمود، اذا 3 اعمدة. وبعد كده هاخد سلسلتين فراغ 1 2، وهكرر في جوه الدايرة بنفس الطريقة، هشتغل 3 عمود بلف بالشكل ده كده. 1 الف الخيط وادخل، 2 الف الخيط وادخل، 3. كل مرة بشتغل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة، باخد سلسلتين فراغ وارجع اكون ال3 عمود بلفة. هكرر كده لحد ايه؟ لحد ما يبقى معايا 4 مجاميع من نفس المجموعة، يعني ال3 اعمدة دي يبقى متكررين معايا 4 مرات، وما بين كل مرة والتانية باخد سلسلتين فراغ. شايفين معايا كده؟ اصبح معايا 1 2 3 4، ما بين كل مجموعة والتانية اخدت سلسلتين فراغ. وبعد المجموعة الرابعة بالشكل ده كده هسحب سنتر الدايرة واضيق السنتر بالشكل ده. ومنساش قبل ما اقفل منزلقة طبعا باخد السلسلتين اللي باخدهم ما بين كل مجموعة والتانية، 1 2، وهروح على سلاسل الارتفاع اللي في البداية 1 2، وفي السلسلة رقم 3 هقفل غرزة منزلقة. وكده نبقى نهينا الدور والراوند. وكمان هرتفع بالخيط بتاعي كده واسحب الخيط علشان هنغير اللون. على السطر رقم 2 هبتدي اشتغل في ال4 فراغات اللي موجودين عندي على القطع، هكون زوايا. وانا من اللون الابيض اللي هشتغل بيه السطر ده هشتغله من فتلتين علشان بس الخيوط تبقى سميكة معايا شوية ويبقى الوحدة يعني متماسكة تمام. لكن لو بتشتغلي من خيوط سميكة اصلا ممكن تشتغلي الوحدة كلها من فتلة واحدة. لو بتشتغلي من خيوط قطن تقدري تعملي زي كده وتشتغلي من فتلتين تمام. انا هنا كده هعمل ايه؟ حلقة بداية جديدة على الابرة، وهبتدي ادخل جوه اي فراغ من الفراغات دي كده، وهسحب الخيط
وزي ما احنا شايفين معايا حلقتين هطلع منهم وهرتفع بسلسلتين 1 2. هعتبر ان الارتفاع اللي انا ارتفعته دوت اول عمود بلفة، ويفترض ان انا على كل فراغ من الفراغات الاربعة دي هكون زاوية، بس احنا على البداية بنكون نص الزاوية ولما بنرجع بنكمل بقية الزاوية الاولى. اذا هلف الخيط على الابرة وهدخل جوه نفس الفراغ واكون عمودين بلفة، نفس العمود اللي كنت بشتغله 3 حلقات وبسحبه حلقتين في حلقتين. تمام. اذا انا هلف الخيط واكرر على نفس الفراغ بشتغل كمان عمود بلفة. اشتغلت عمودين بجانب الارتفاع يبقوا 3 اعمدة. لما هنرجع على النهاية هنا هنكمل بقية الزاوية. تمام. بعد كده بنعمل ايه؟ اللي جاي بقى ده تكرار على الاربع او على الفراغات المتبقية عندي. باخد سلسلة فراغ ما بين كل زاوية وتانية بشتغلها، وهروح على الفراغ اللي جاي واكون زاوية بالكامل. الزاوية بتاعتي عبارة عن ايه؟ هلف الخيط وهدخل جوه الفراغ واكون 3 عمود بلفة. 1 2 3. اشتغلت 3 عمود بالشكل ده كده. هاخد سلسلتين فراغ 1 2، وعلى نفس المكان ارجع اكون 3 عمود بلفة. على نفس الفراغ هاخد 1 2 3. زي ما احنا شايفين مع بعض يبقى الزاوية بتاعتي بتتكون من 3 اعمدة، سلسلتين 3 اعمدة. وعلى مدار الفراغات اللي معايا هنكرر بنفس الطريقة. منساش بس انه كل زاوية بشتغلها والزاوية اللي بعدها باخد سلسلة فراغ واحدة وهلف الخيط وهروح على الفراغ اللي جاي واكون من نفس الزاوية. هشتغل 3 عمود بلفة كده. 1 2 3 بالشكل ده كده. اخد سلسلتين وعلى نفس المكان ارجع اكون كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3. وزي ما احنا شايفين بتتكون معايا الزاوية بالشكل ده كده. كل اللي احنا هنعمله بقى هيبقى عبارة عن تكرار. بعد ما بشتغل الزاوية بتاعتي باخد سلسلة فراغ وهروح على الفراغ الاخير واشتغل الزاوية بنفس الطريقة 3 عمود سلسلتين 3 عمود. زي ما احنا شايفين اشتغلت على ال3 فراغات بنفس الزاوية كده، وبعد اخر زاوية كونتها وصلت للزاوية الاولانية اللي كنت شغلت نصها بس. تمام. فبنفس الطريقة بعد الزاوية دي كده منساش اخد السلسلة اللي باخدها وهروح على اول فراغ بدأت من عنده اكون بقية اعمدة الزاوية. معايا 3 اعمدة، اذا انا ناقصني 3 اعمدة. هخش جوه الفراغ واشتغل 1 وفي نفس المكان 2 وفي نفس المكان ارجع اخد 3 اعمدة بالشكل ده كده. تمام. بقى معايا اعمدة الزاوية كاملة 3 و3. هاخد السلسلتين 1 2 وهقفل منزلقة على سلاسل الارتفاع في السلسلة الاخيرة من فوق كده. هسحب غرزة منزلقة بطلع من الحلقة اللي على الابرة. زي ما احنا شايفين اتكونت معايا الوحدة المربعة اللي هشتغل عليها. تمام. هنا بقى كده برفع الخيط وهبتدي اقصه، وطبعا هننضف زيادة الخيط. بنلضم الزيادات دي على ابرة التنظيف بالشكل ده كده، وبدخل الخيط بتاعي على خلفية الوحدة. وباجي بقى في الظهر كده بسراجة عادية خالص وتحت الغرز ببتدي ان انا ادخل الخيط بتاعي شوية. ممكن اخد غرزتين تثبيت وبتخلص من الزيادة وبقصها. طبعا يفضل لو اشتغلت من الوان مختلفة بخفي كل لون في اللون اللي زيه. وزي ما احنا شايفين الزيادة بتخلص منها كده. وطبعا كل الوحدات هنضفها بنفس الطريقة. وطبعا من نفس الوحدة كده بنشتغل من الوان مختلفة بنفس الطريقة. اجمالي عدد الوحدات اللي محتاجينها 34 قطعة. وهنستخدمهم ازاي؟ هنستخدم 28 للامام والخلف و6 هنقفل بيهم الجوانب. اذا اجمالي عدد الوحدات اللي محتاجينها 34 قطعة، وبعدين هنشتغل بالخطوات اللي جايه. عشان نجمع الوحدات دي ليها وش وظهر. اتأكد ان انا على الوش السليم للقطع بالشكل ده كده يبقى في اتجاه واحد، وهبتدي احط القطعتين على بعض.
طبعا عندي غرز منتظمة هنا. كل اللي انا هعمله بقى انه بخياطة عادية من نفس اللون كده اللي اشتغلت بيه، هاخد من الكورنر للكورنر، باخد الفتلة الخلفية من القطعة دي والفتلة الامامية المقابلة ليها هنا كده، وبسحب بخياطة عادية خالص. طبعا بسيب جزء من الخيط بنضفه بعد كده، وممكن قوي ان انا اخده تحت الخياطة بتاعتي بالشكل ده كده. تمام كده. هعمل ايه دلوقتي؟ بنفس الطريقة وبنفس التكرار. الغرزة اللي عليها الدور باخد الفتلة الخلفية وباخد الفتلة الامامية اللي قدامها من الاتجاه التاني، وهسحب خياطة لف بالشكل ده كده. وبنفس الطريقة بقى كل غرزة عليها الدور هاخد الفتلة الخلفية والفتلة الامامية من الغرزة المقابلة بالشكل ده، وهسحب غرزة خياطة ولحد ما نقفل القطعتين ببعض من الكورنر للكورنر، واقفل الجزء ده كله كده. زي ما احنا شايفين خياطة عادية خالص، ووصلت القطعتين ببعض. ده كده شكل القطعة لما بوصل على النهاية هنا هوت كده. بعد اخر غرزتين قصاد بعض ببتدي اخد غرزة تثبيت تحت الغرز بالشكل ده كده على الخلفية من ورا، وبتخلص من الزيادة وبقصها. وبنفس طريقة الوصل بقى ببتدي ان انا اجمع كل 4 وحدات مع بعض بالطول كده. اذا على الوحدة اللي عليها الدور اهو اتأكد ان انا على الاتجاه السليم للوحدة. تمام. وهحطها قصاد بعض، وهكرر طريقة الوصل مرة تانية بنفس الطريقة. باخد غرزة قصاد غرزة، واتأكد ان انا على غرزة الكورنر عشان القطعة تطلع مظبوطة معايا. وبنفس الطريقة بقى هبتدي اخد غرزة قصاد غرزة زي ما قلتلكوا كل 4 وحدات هنوصلهم ببعض، ونيجي نشوف الخطوة اللي جاية. زي ما احنا شايفين مع بعض كده، لما بنوصل ال4 وحدات بالشكل ده كده بيبقى عبارة عن سطر. احنا بنفس الطريقة بنبتدي نوصل باقي الوحدات بالشكل ده. تمام. وبعد كده الخطوة اللي جاية بتكون وصل السطور ببعضها بقى. بنيجي على كل 4 وحدات بالشكل ده كده ونجمعها مع الوحدة اللي قبلها، وباجي برضو بنفس الخياطة اخيط من الكورنر هنا ولحد الكورنر بنفس الخياطة اللف كده. ولما بخلص بجيب السطر اللي بعده مكون من 4 وحدات، وبنفس الطريقة بوصله برضو من الكورنر للكورنر. بكرر كده لحد ما يبقى معايا قطعة واحدة كده، والقطعة دي مكونة من 7 وحدات يعني ورا بعض. يعني لما اعد الوحدة كده 1 2 3 7 وحدات بنفس الطريقة. زي ما احنا شايفين مع بعض كده انا وصلت كل الوحدات على ال7 سطور. لما نعد من فوق كده الوحدات هنلاقيها 1 2 3 4 5 6 7 وحدات بالطول، وبالعرض في 4 وحدات اللي كنا بنعملهم على هيئة سطور. تمام. بعد ما بنشتغل القطعة دي كده بيتبقى معايا من اجمالي الوحدات اللي انا اشتغلتها 6 وحدات. بنستخدم 3 للجنب ده و3 للجنب التاني، وبرضو بنوصلهم بنفس طريقة الخياطة بالظبط. تمام. علشان نشكل عليهم الاجناب بنستخدمهم ازاي؟ هاجي من فوق كده واعد 1 2 3، وعلى المربع رقم 4 هبتدي اوصلهم بنفس الخياطة كده من الكورنر للكورنر بالشكل ده كده. على الاتجاه التاني على نفس السطر بنفس الطريقة هحط ال3 وحدات التانيين، وهبتدي ان انا بنفس الخياطة اوصلهم بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده انا وصلت جنب، وهنوصل الجنب التاني بنفس الطريقة. ال3 مربعات اهم كده بالشكل ده. وطبعا على نفس السطر قلنا هنسيب 1 2 3، وعلى السطر رقم 4 او الوحدة رقم 4 هبتدي ان انا اوصل في الاتجاهين. فبنفس طريقة الوصل بالظبط زي ما احنا شايفين بنحط المربعين على بعض، واتأكد ان الوش مع الوش يعني وش الشغل بتاعي هو زي بعضه اهو.
تمام، ما يبقاش دي على الظهر ودي على الوش، لا. فانا هنا كده هحط المربعين على بعض، وبنفس طريقة الوصل بالظبط من نفس الخيط اهو. هبتدي ان انا خياطة عادية خالص، باخد الفتلة الخلفية من الوحدة اللي في الخلف كده، والوحدة الامامية من او الفتلة الامامية من الغرزة اللي قدامي او من القطعة اللي قدامي، وهبتدي ان انا اخد بالشكل ده كده. طبعا باخد جزء من الخيط اخده معايا تحت الغرز بالشكل ده، وكل اللي انا هعمله بقى هيبقى بنفس الطريقة خياطة لف كده، غرزة قصاد غرزة لحد ما اوصل المربعين ببعض. وزي ما احنا شايفين بعد وصل الجوانب بالشكل ده كده اصبح شكل القطعة. وهنا كده ابقى حصلت على الشنطة بالكامل في وش وظهر وكمان جوانب، ويعتبر دي القاعدة معايا. ازاي بقى هنوصل الاضلاع مع بعض؟ ببتدي ان انا اقلب القطعة على الظهر بالشكل ده كده، تمام، وبالمناسفة كده بحط الوش على الظهر زي ما احنا شايفين معايا. اعتقد كده الباترون شكله واضح. الوحدات الثلاثه اللي احنا عملناهم على الاجناب بتعتبر جوانب الشنطه. كل اللي احنا هنعمله بقى ان احنا بنفس الخياطه اللف كده وبنفس الطريقه بالظبط، غرزه قصاد غرزه، وابتدي اقفل الاضلاع، تمام. بحط الضلعين على بعض بالشكل ده كده، وطبعا عندي غرز منتظمه لانه 3 وحدات قصاد 3 وحدات من وش الشنطه كده. ببتدي ان انا اقفل بنفس الخياطه على الضلع ده، وبعد كده على الضلع الخلفي بنفس الطريقه، واحط القطعتين على بعض وبنفس الخياطه اللف، مش هغير اي حاجه. طبعا انا هوصل الاضلاع الاربعه ونرجع نشوف الخطوه اللي جايه. وزي ما احنا شايفين بعد تقفيل الجوانب اصبحت دي الشكل القطعة معايا بالشكل ده كده، تمام. طبعا بقت مقفولة من الاجناب، واصبح المربعات السفلية هي قاعدة الشنطة بالشكل ده كده، تمام كده. انا هنا كده في المرحلة دي هبتدي اشتغل داير ما يدور القطعة من فوق، فبحلقة بداية جديدة وهبتدي اوصل الخيط. هنوصل الخيط فين؟ شايفين الوحدة اللي في الجنب بالشكل ده كده، هروح على اول فراغ فيها في الجنب كده بالشكل ده كده، نرجع بس الزيادة دي لورا، وفي الفراغ دوت كده هدخل بيه حلقة بداية جديدة من على الابرة كده، وهسحب الخيط. طبعا الحلقة اللي انا كنت عاملاها على الابرة مع الحلقة اللي سحبتها هشتغلها كأني بشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده، شايفين، على نفس الفراغ. وبعد كده هرتفع بسلسلتين، وهعتبر ان اللي انا اشتغلته ده اول عمود بلفة على نفس الفراغ. هو هلف الخيط وهدخل بالشكل ده كده وهسحب واشتغل عمود بلفة من العمود العادي مع 3 حلقات، بشتغله حلقتين في حلقتين. يبقى ده انا اشتغلته على اول فراغ. على تاني فراغ بيقابلنا بالشكل ده كده، احنا كده بقى هننتقل على الوحدة اللي في الاول، تمام. هنا على اول فراغ من الوحدة دي كده، وهلف الخيط وهشتغل برضو عمودين، ادي 1 وفي نفس المكان 2 بالشكل ده كده، تمام. على الفراغ اللي في النص بيبقى كبير شوية فهشتغل عليه 3 عمود بلفة، هلف الخيط وهشتغل 1 من نفس العمود، 2 3. بعد كده هشتغل على الفراغ اللي جاي، شايفين بفوت المجموعة واشتغل على الفراغ، هشتغل عمودين، 1 2. يبقى نقول تاني كده، احنا بنشتغل على اي فراغ بيقابلنا عمودين فقط. الفراغ اللي في منتصف الوحدة شايفين كده، يعني الفراغ ده هشتغل عمودين، الفراغ ده هشتغل عمودين، لكن فراغ المنتصف كبير شوية فبشتغل عليه 3 عمود بلفة، وهو ده اللي هنكرره على مدار الدور كله. هلف الخيط على الفراغ اللي جاي اهو فراغ صغير فهشتغل عمودين 1 وفي نفس المكان ارجع اشتغل 2. اما فراغ المنتصف للوحدة المربعة بشتغل فيها 3 عمود بلفة، 1 2 3، ثم بقى بالتكرار اي فراغ بعد كده برضو عمودين، ادي 1 2. العمود اللي بعد كده 1 2،
هو بس فراغ المنتصف لما بوصل له اي مربع معايا هو الفراغ اللي في النص بشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. وهستمر بقى بنفس التكرار كده لحد ما نلف بالدور كله ونوصل على البداية مرة تانية. لفينا داير ما يدور بنفس المجاميع بالشكل ده كده. وهنا بعد اخر مجموعة اشتغلتها هبتدي على سلاسل الارتفاع من فوق كده في السلسلة الاخيرة، وهسحب غرزة منزلقة بطلع من الحلقة اللي على الابرة وبنهي الدور والراوند. بعد كده هعمل ايه؟ هرتفع بسلسلتين هعتبرهم اول عمود بلفة، وهلف الخيط على الابرة الغرزة اللي بعد كده وعليها الدور، بنزل تحت حلقتين الغرزة عادي بالشكل ده كده، وهسحب عمود بلفة، حلقتين في حلقتين. طبعا انا على المجاميع اللي اشتغلتها قبل كده في غرز منتظمة اهي، وانا مش هفوت ولا غرزة، كل غرزة بتقابلنا كده هننزل تحت الحلقتين ونشتغل عمود عادي من نفس العمود كده لحد اما نوصل على بداية الدور مرة تانية. اذا غرزة فوق كل غرزة بشكل طبيعي كده لحد نهاية الدور. لفينا بيه غرز منتظمة من غرزة العمود بلفة كده، وبعد اخر غرزة هاجي على سلسلتين الارتفاع في السلسلة التانية من فوق كده، وهقفل غرزة منزلقة وننهي الدور والراوند. الدور اللي جاي هنشتغله بغرزة الحشو، فهرتفع بسلسلة واحدة وفي نفس مكان الارتفاع على اول غرزة اللي هو غرزة الارتفاع كده، وهسحب غرزة من الغرزة البسيطة حلقتين وبطلع منها غرزة حشو، وهستمر بنفس الطريقة كل غرزة بتقابلنا. طبعا بقى عندي غرز منتظمة عادية خالص تحت حلقتين الغرزة لكل غرزة كده، وهشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده داير ما يدور السطر كله ولحد ما نوصل على البداية بتاعتنا مرة تانية. لفيت بسطر بغرزة الحشو بالشكل ده كده، وبعد اخر غرزة هاجي على اول غرزة بدأتها وهقفل غرزة منزلقة، وكده نبقى نهينا الدور والراوند، وكمان هنرفع الخيط وهنقص. بعد فصل الخيط هنبتدي نشتغل على ايد الشنطة، هنعمل حلقة بداية جديدة بالشكل ده كده، وهاجي على جوانب الشنطة واحاول اوسطن ايدي في 5 غرز. يعني هاجي على بداية الوحدة اللي في الجنب كده شايفين معايا، وهطلع مع الوحدة كده وهعد 1 2، وفي الغرزة رقم 3 هبتدي اخد 5 غرز ورا بعض بغرزة الحشو. فبالشكل ده كده هسحب الخيط وهشتغل غرزة بسيطة من اللي هي حلقتين وبنطلع منها. تمام. ممكن اطراف الخيط دي ناخدها معانا على الدور عشان تختفي بالمرة، وهشتغل على 5 غرز كده. يبقى الغرزة الاولى ودي كده الغرزة رقم 2 بنفس الطريقة، هاخد الغرزة رقم 3 4 تمام، والغرزة الخامسة والاخيرة. يبقى انا اشتغلت 5 غرز حشو. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنرتفع على ال5 غرز دي. اتاكد بس ان هما يعني ان انا وسطنت ايديا على حرف الشنطة بالشكل ده كده تمام. وكل اللي انا هعمله بقى ان هروح وهاجي على ال5 غرز دول، هرتفع بالسلسلة وهلف الشغل بتاعي بالشكل ده كده، وهنزل مكان الارتفاع وفي اول غرزة وهشتغل غرزة حشو من نفس الغرزة البسيطة حلقتين وبنطلع منها، وهستمر بنفس التكرار كده على ال5 غرز، غرزة حشو واحدة لكل غرزة. كل ما بخلص ال5 غرز بالشكل ده شايفين دي كده اخر غرزة تمام، ارتفع سلسلة والف ايديا وارجع بال5 غرز مرة تانية، بدءا من الغرزة على طول اللي تحت الابرة اللي هي غرزة الارتفاع، واعد لنفسي ال5 غرز كده. هروح واجي بالسطور لحد ايه؟ لحد ارتفاع ايد الشنطة اللي انا محتاجاه والمناسب على حجم الشنطة. وزي ما احنا شايفين ارتفعت بيه ال5 غرز بالشكل ده كده لطول الايد اللي انا محتاجاها. طبعا ارتفع بالطول اللي يناسبك، مش لازم ابدا تلتزمي بالطول اللي انا اشتغلته. بعد ما بنوصل للطول المناسب على اليد بالشكل ده كده باجي على النهاية بعد اخر غرزة اشتغلتها كده برفع الخيط واخلي الخيط ده بزيادة شوية علشان اثبت بيه الايد على الاتجاه التاني، وباجي الضم نهاية الخيط دي على ابرة التنظيف زي ما احنا شايفين مع بعض كده، واتأكد انه الايد بتاعتي على اتجاه واحد. همشي مع الاتجاه السليم للايد كده واتأكد انها على اتجاه واحد، وابتدي اروح على الاتجاه التاني من الحقيبة او الشنطة واختار نفس ال5 غرز اللي انا اخترتهم هنا على منتصف الوحدة كده، وابتدي ان انا اخيط خياطة عادية خالص غرزة قصاد غرزة.
وبكده نبقى ثبتنا الايد على الاتجاهين ونبتدي نشتغل على البطانه. وعلشان نشتغل البطانه استخدمي اي قماش هتحبيه. يعني انا بالنسبه لي بستخدم قماش الجوخ علشان بيبقى قوي شويه وبيدعم الشنط المصنوعه من الهاند ميد كده، ما بحتاجش ان انا ادعمها بالبوري. لكن انت اذا حابه تدعميها بالبوري وبعد كده تشتغلي بطانه من قماش عادي خالص مفيش اي مشكله، تقدري تعملي كده. لكن انا زي ما احنا شايفين كده انا جبت قطعه من قماش الجوخ وتنيتها بالمناصفه بحيث ان القطعه دي تبقى قد الشنطه في الطول. شايفين هي بنفس طول الشنطه لكن في العرض بيبقى فيه سنتي من كل اتجاه علشان الخياطه. تمام كده. فبالشكل ده كده طبعا نفس الخطوات دي هتعمليها لو حتى هتعملي البطانه من القماش. اوكي. فانا زي ما احنا شايفين تنيتها بالمناصفه وبكل سهوله بقى هاجي على الاتجاهين واقفل الاتجاهين دول بالخياطه، سواء حابه تخيطيها بايدك على الخيط والابره العاديين مفيش مشكله، او حتى على المكنه اللي عنده مكنه برضو يقدر يستخدمها. اذا بخياطه عاديه على الاتجاهين هقفل القطعه دي. زي ما احنا شايفين خيطت الاتجاهين بالشكل ده كده. حابه اقولك ملحوظه مهمه كمان، لو هتستخدمي قماش ليه وش وظهر يعني وشه مش زي ظهره، وطبعا هتحطي وش البطانه للداخل بالشكل ده كده، هتخلي اللي بره هو ظهر القماش. تمام. لان احنا هنستخدم الداخل ده كده. تمام كده. يبقى جوه هو الشكل اللي انت عايزاه يبقى وش القماش. تمام كده. لكن انا بما ان القماش وش وظهر زي بعض ف يعني خيطت خياطه عاديه على الاتجاهين كده بالشكل ده كده. وهبتدي دلوقتي ان انا بالمقص العادي كده اشيل الزياده من بعد الخياطه على طول، مش هحتاج لها. وده هعمله على الاتجاهين. بعد ما شلنا الزوايد من على الاتجاهين بالشكل ده كده، الخطوه اللي بعد كده ببتدي ادخل ايدي من جوه البطانه كده على الزاويه واضغط الزاويه بالشكل ده كده بحيث ان انا احصل على مثلث. تمام كده. وهبتدي اخد خياطه من بعد 4 سنتي، يعني احط المسطره من هنا لهنا كده يديني 4 سنتي، فمن هنا لهنا هبتدي بسطر خياطه عادي خالص على الاتجاه ده كده لحد اما يبقى الجزء دوت اللي هو المثلث جزء مقفول معايا. هعمل كده على الاتجاه التاني بنفس الطريقه، بدخل ايدي من جوه البطانه بالشكل ده كده وباخد الزاويه بتاعتي واقيس 4 سنتي وابتدي اخيط سطر خياطه بالشكل اللي تحبيه. برضو ينفع على ايديكي او على مكنه زي ما تحبي. زي ما احنا شايفين مع بعض كده اخدت الخياطه المستقيمه على زاويه المثلث اللي انا حددتها لنفسي، وهنيجي من بعد الخياطه كده بالمقص هنشيل الزياده برضو بالشكل ده كده. وبكده نبقى حصلنا على البطانه زي ما احنا شايفين مع بعض. هاجي بقى اعمل ايه؟ هدخلها جوه الشنطه. وزي ما احنا شايفين انا سكنت البطانه جوه الشنطه واتاكد ان الزوايا اخدت مكانها مظبوط على مكانها كده في الاتجاهين. وزي ما احنا شايفين هلاقي في زياده طلعت من البطانه للخارج. تمام كده. الزياده دي ببتدي اجي بقى من جنب هنا كده من ناحيه الخياطه اللي في البطانه كده وبتني الجزء الزياده ده كله للداخل. شايفين معايا كده؟ مش بتنيه لبره، لا بتنيه على جوه ما بين الشنطه وما بين البطانه نفسها بالشكل ده كده. شايفين معايا؟ هعمل كده داير ما يدور البطانه كلها على الجزء الزياده اللي طالع من بره الشنطه. بسيب السطر الاول والسطر الثاني وبلتزم على السطر وبدايه السطر الثالث بالشكل ده كده بخياطه عاديه بقى بالخيط والابره العاديين وبخياطه مخفيه، وابتدي اثبت البطانه دي داير ما يدور الشنطه بالشكل اللي احنا شايفينه كده. ويفضل في المرحله دي وقبل ما نثبت البطانه نفسها، شايفين احنا مثبتناش لسه البطانه اهو، بنثبت السوسته اللي احنا هنستخدمها للقفل والفتح على حرف البطانه. شايفين على الجزء المتني من فوق كده بثبت السوسته على الاتجاهين اهو بالشكل ده كده. طبعا السوسته بتتفتح وتتقفل كتير معانا على الاستخدام، فعشان تكون يعني عمليه نبتدي ان احنا نثبتها مرتين. مره بتتثبت على حرف البطانه كده وبنرجع نثبت البطانه والسوسته نفسها على الشنطه فيبقى امتن للاستخدام. تمام كده. فزي ما احنا شايفين انا ثبت السوسته على الاتجاهين كده وباجي بالخيط والابره العاديين بقى هثبت البطانه نفسها مره تانية على الشنطه. زي ما اتفقنا كده بنسيب السطر الاول والتاني وبنبتدي على بدايه السطر الثالث بالشكل ده كده داير ما يدور بخياطه مخفيه كده
بيبقى بالخيط والابره، وطبعا الافضل لو عندنا خيط صناره او الخيط الشفاف بيبقى افضل كتير مش بيبان. لكن زي ما احنا شايفين لف بقى وبخياطة عادية هنثبت البطانة نفسها، وزي ما قلنا نلتزم على السطر اللي احنا عليه علشان تكون مظبوطة معانا. وزي ما احنا شايفين بعد تثبيت البطانة اصبح الباترون جاهز على الاستخدام. من الباترونات الحلوة والسهلة والبسيطة، اتمنى تجربيه معايا، ويا ريت كل اللي استفاد ما ينساش يعمل لي لايك اذا بتتابعوني او بتشوفوني لاول مرة وحابين تكونوا معايا على القناة. ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب او اشتراك عشان تشوفوا كل جديد على قناة كولكشن، وفعلوا اشارة الجرس يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.